السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نشوفوا لي زاسيد نوكلييك. دونك بريميرمون راح نشوفوا لي ديفيرون تيب داسيد نوكلييك سواء اديان ou bien aérane et bien sûr la nature chimique de ces acides nucléiques, la structure et enfin les propriétés de ces acides nucléiques pour les prokaryotes et enfin pour les eucaryotes. على بركة الله نبداو. دونك أول حاجة لازم نعرفوها سي كوا لا جينيتيك. تو سامبلومون لا جينيتيك اللي هي علم الوراثة سي لا سيونس كي سانتيريس ا ايتوديي ليريديتي اي لي جين، معناتها المورثات. دونك سي كوا ليريديتي؟ Tout simplement, c'est la transmission des caractères des ascendants aux descendants. معناتها انتقال الصفات الوراثية من الآباء إلى الأبناء، يعني انتقال هذه الصفات الوراثية من جيل إلى جيل. Très bien. La question qui se pose, c'est quoi juste le matériel génétique اللي رانا نتكلموا عليه؟ Donc, باش نقدروا نريبونديو على هذه لا كيسيون، دونك لا ناتور شيميك دو ماتيريال جينيتيك عندنا دو تيب داسيد نوكلييك. اول حاجه عندنا لاسيد ديزوكسيريبو نوكلييك اللي هو الادي ان، الحمض الريبوزي المنقوص الاكسجين. وثاني نوع من الحمض النووي هو لاسيد ريبو نوكلييك اللي هو لايغان، الحمض الريبوزي. دونك هنا عندنا دو تيب داسيد نوكلييك، زوج انواع من الاحماض النوويه، عندنا اديان اي ايغان. فوالا. Maintenant راح نشوفوا لا ستركتور دي زاسيد نوكلييك. هزينا اول حاجه ليكزامبل تاع لاديان. دونك سي كوا لاديان؟ سي ان بوليمير دو نيكليوتيد اللي هو متعدد النيكليوتيدات، بولي نيكليوتيد. وشاك نيكليوتيد من هذا الادي ان فورمي دان اسامبلاج دو 3 موليكول. يعني في النيكليوتيدات تاع الادي ان عندنا 3 موليكول. اول حاجه راح نشوفوها لا بريمير موليكول سي اون موليكول دو سكر اللي هو سكر خماسي منقوص الاكسجين اللي نسميوه لو ديزوكسي ريبوز. Deuxième molécule c'est l'acide phosphorique. و troisième molécule c'est une base azotée تختلف باختلاف نوع القاعدة الأزوتية. عندنا أدينين، غوانين، سيتوزين اي تيمين. دونك هذو هما 4 أنواع القواعد الأزوتية اللي نلقاهم في الأديان. بون، بعد ما شفنا لا كومبوزيسيون دو نيكليوتيد، مانتونون راح نشوفوا لا فورماسيون دو نيكليوتيد. قلنا النيكليوتيد عندنا 3 انواع، 3 موليكول نيسيسير بور فورمي لا سيت نيكليوتيد. اول حاجه عندنا لا باز ازوتي اللي هي هنا في ليكزامبل هذا عندنا لادينين، سي اون بيرين. دونك سي اون بيرين عندها 2 سيكل. دونك في لي بيرين عندنا لادينين وعندنا الغوانين. بليز قلنا اللي هو لو بنتوز هنا في لو كا هذا اديان، معناتها ديزوكسي ريبوز، معناتها عندنا سكر خماسي منقوص الاكسجين في الكربون رقم 2 بريم. سي 2 بريم هنا ما نلقاوش او اش، نلقاو سولمون اش. دونك هذا سكر خماسي منقوص الاكسجين. دونك ديريكتومون نعرفوا باللي رانا نتعاملوا مع جزيئات الادي ان. ولا تروازيام موليكول اللي هي الحمض الفوسفوري، لاسيد فوسفوريك. فوالا. دونك حنا راح نشوفوا كيف نقوم بعملية الربط بين هذه لي 3 موليكول. أول حاجة قلنا عندنا السكر الخماسي منقوص الأكسجين اللي هو لو ديزوكسي ريبوز. فوالا. دونك راح نشوفوا كيف ترتبط القاعدة دو تيب بيرين اللي هي أدينين مع السكر الخماسي. أول شيء عندنا الأزوت رقم 9 ان. كي نجيو نشوفو لنا بالترتيب 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك الازوت رقم 9 راح يشكل لنا رابطة مع لو كربون نيميرو 1 بريم، يعني مع لو كربون نيميرو 1 بريم دو ديزوكسي ريبوز. كيف راح تشكل هذه الرابطة؟ دونك لو كربون هنا راح يفقد لنا لهنا اكسجين، او اش راح يخرج. فوالا. ولا هنا القاعدة الازوتية دو تيب ادينين راح تفقد لنا الاش تاعها لهنا. دونك لهنا الناتج راح يخرج لنا اش 2 او. فوالا. وراح تشكل لنا من بعد رابطه اللي نسميوها رابطه، فوالا هاي ان. تري بيان. راح تشكل لنا هنا رابطه ديريكتومون مع لو كربون نيميرو 1 بريم اللي نسميوها رابطه بيتا اوزيديك. والله عندها تسمية أخرى اللي هي ان جليكوزيديك.
فوالا. دونك لهنا لونيون دو سي دو موليكول اللي هي لا باز ازوتي افيك لو ديزوكسيريبوز، لهنا هادو في زوج راح التسميه تتبدل. هنا راح تولي عندنا النيكليوزيد. نيكليوزيد معناتها سكر خماسي منقوص اكسجين مع قاعده ازوتيه. فوالا. وتتبدل لهنا التسميه كيف راح نوليو نسميو هذا الاخر لا موليكول. دونك لهنا ا، دونك لهنا دو بريم ديزوكسي غوا باردون ادينوزين. فوالا. دونك هذه هي التسميه تاع النيكليوزيد. تري بيان. دونك لهنا بعد ما تحصلنا على هذا النيكليوزيد راح نشوفوا الان كيفاش ترتبط هذه النيكليوزيد معناها مع لاسيد فوسفوريك، يعني كيما نضيف لها الحمض الفوسفوري. دونك تو سامبلومون توجور لهنا لو ديزوكسيريبوز راح يرتبط لنا مع الحمض الفوسفوري اترافير دو كربون نيميرو 5 بريم. يعني هنا في لو كربون نيميرو 5 بريم هذا راح يفقد او اش، هنا يخرج. فوالا. وهنا لاسيد فوسفوريك راح يفقد اش. دونك هادو في زوج راحين يخرجوا، والناتج كالعاده اش 2 او. ولا ليزون لهنا سي اون ليزون استر. نوع الرابطه لهنا راح تولي رابطه استر. لهنا تتبدل لا موليكول كي ضفنا لها. لهنا عندنا شحال من اسيد فوسفوريك؟ عندنا واحد. كون جاو عندنا اثنين راح نشوفوا نوتر اسيد فوسفوريك. دونك عندنا اسيد فوسفوريك واحد. هنا التسميه راح نضيفوا لها فقط عدد الاحماض الفوسفوريه اللي عندنا. دونك لهنا 2 بريم ديزوكسي ادينوزين، نعاود نكتبوها. لهنا ولات لنا نيكليوتيده كامله. دونك 2 بريم ديزوكسي ادينوزين. وين ارتبط لنا؟ شكون اللي ارتبط لنا؟ هو لو كربون نيميرو 5 بريم. دونك لهنا 2 بريم ديزوكسي غوانوزين، نديرو 5 بريم باسكو في الكربون نيميرو 5 بريم شكلت لنا رابطه استر مع لاسيد فوسفوريك. 5 شحال عندنا اسيد فوسفوريك؟ عندنا واحد. 5 بريم مونو فوسفات. فوالا. وبهذه الطريقة نكونوا رانا تحصلنا على نيكليوتيدة كاملة. معناها عندنا لا باز ازوتي دو تيب ادينين بليس عندنا لهنا لو ديزوكسيريبوز بليس لاسيد فوسفوريك. هنا المجموع كاملة نتحصلوا على نيكليوتيدة. والتسمية النيكليوتيدة هنا هي 2 بريم ديزوكسي ادينوزين 5 بريم مونوفوسفات. تري بيان. مانتونون لي بروبريتي تاع لا دي ان تاعنا. قلنا لا دي ان تاعنا سلسلتي الا دي ان تاعنا كيما عند الانسان فيه عندنا دوز اكستريميتي. عندنا اكستريميتي 5 بريم، اكستريميتي 3 بريم. هاد الاكستريميتي راح تكون اونتي باراليل مع لوطر اكستريميتي. معناتها 5 بريم اللي قابلها شكون؟ هي الاكستريميتي 3 بريم. والعكس لهنا اكستريميتي 3 بريم اللي قابلها لهنا 5 بريم. فوالا. في الاكستريميتي 5 بريم ديما نرمزو لها تلقاوها 5 بريم ولا بي. فوالا الرمز بي. او بيان في الاكستريميتي 3 بريم نلقاوها هنا 3 بريم او بيان او اش. علاه او اش؟ اول حاجه او اش في الاكستريميتي لنا 3 بريم ولا او اش باسكو كي نجيو نشوفو في الكربون نيميرو 3 بريم تاع لنا لو بنتوز راح نشوفو بلي اخر حاجه لهنا هي او اش. تري بيان. سي بور سا نرمزو لها يا اما 3 بريم يا اما او اش. في الاكستريميتي 5 بريم لا نكتبو بي، نرمزو بالرمز بي معناتها على دلالة على لاسيد فوسفوريك باسكو لاسيد فوسفوريك ارتبط لنا مع لو كربون نيميرو 5 بريم. فوالا مع لو بنتوز هنا. تري بيان. كي نجيو نشوفو ثاني عندنا لي ليزون لهنا. قلنا عندنا لي دو براند دي ان يكونوا اونتي باراليل بيان سور. و لي ليزون لهنا اونتر لي باز ازوتي بيان سور بار كومبليمونتاريتي. عندنا لي ليزون ديدروجين باغ اكزومبل كيما الادينين لا كومبليمونتاريتي عندنا الادينين مع التيمين بيان سور عندنا دو ليزون ديدروجين اللي هما هادو. وعندنا كيما غوانين يرتبط بار كومبليمونتاريتي افيك لو سيتوزين افيك 3 ليزون ديدروجين.
هذه هي. دونك اول حاجه شفنا الخاصيه الاولى هما لي دو بران تاع لا دي ان يكونوا اونتي باراليل، وبيان سور عندنا خاصيه ثانيه اخرى وهي وين تكون لا كومبليمونتاريتي، معناتها لو كوبل ا تي ولو كوبل سي جي بثلاث روابط، و ا تي برابطتين هيدروجينيتين. فوالا كيما شفنا لي كاركتيرستيك دو لا دي ان، بيان سور كيما شفنا قلنا لي بران دا دي ان لهنا كيما شفنا ليكستريميتي 5 بريم هنا 3 بريم، سو سون عندنا لي دو بران هادو سون اونتي باراليل. بيان سور لا كومبليمونتاريتي سي كوا؟ عندنا ا كومبليمون de thé avec deux liaisons d'hydrogène et cytosine مع la guanine avec 3 liaisons d'hydrogène. Voilà. وعندنا ميزه ثانيه اخرى يتميز بها لا دي ان لهنا، هي لا فورم تاع لا دي ان. عندنا 3 فورم، عندنا لا دي ان ا، لا دي ان بي، لا دي ان زد. كيما الانسان لا دي ان تاعو سو فورم دو بي، عنده لا فورم تاع لا دي ان عند الانسان هي لا فورم بي، يعني لا ستركتور إليكويدال راح تكون سو فورم بي. فوالا دونك هذو هما كيما نقولوا القواعد الاساسيه اللي نحتاجوهم في لي زاسيد نيكليك، واش لازم نعرفو بالضبط.